السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل الخلق أجمعين، أما بعد. أهلا وسهلا بكم أبنائي طلاب الصف الثالث في حصة جديدة من مادة لغتي، نكمل فيها يا أبطال تدريبات عادل في الطائرة. ننتقل يا أبنائي إلى صفحة 29. السؤال أولا: استخرج من النص 3 كلمات تحوي الشمسية. نريد أن نستخرج من النص يا أبطال 3 كلمات بها الشمسية. نعم، أحسنتم يا أبطال. السفر والطائرة والرحلة، أحسنتم يا شباب. هذه صفحة 28 يا أبطال. 3 كلمات تحوي الشمسية: السفر، الطائرة، والرحلة. 3 كلمات تحوي القمرية. نعم، أحسنتم يا أبطال. الوالد، الأسرة، المطار. بارك الله فيكم جميعا. 3 كلمات تحوي مد بالواو. نعم، لصعود المقصورة يرقدون. أحسنتم يا شباب. 3 كلمات تحوي تاء مفتوحة. كل هذه الكلمات قد قمنا باستخراجها أثناء مناقشة الدرس. أحسنتم. وصلت تعليمات، صفحات. ممتازين يا أبطال. التفت بطل. 3 كلمات تحوي تاء مربوطة. ممتازة بطل. يدوية، صغيرة، صورة. أحسنتم يا أبطال. والآن ننتقل إلى السؤال الثاني. ثانيا: أكمل الجملة الآتية بكلمتين تنتهيان بتاء مربوطة. نريد أن نضع هنا مكان النقط يا أبطال كلمتين تنتهيان بتاء مربوطة. أستمتع في الطائرة بقراءة القصص والمجلات. أحسنتم. القصص المفيدة والمجلات العلمية. أحسنتم يا أبطال. السؤال الثاني: أكمل الجملة الآتية بكلمتين تنتهيان بتاء مفتوحة. الأطفال يرقدون في نقط ويعبثون بفراغ الطائرة. ممتازين. الأطفال يرقدون في الممرات ويعبثون بمحتويات الطائرة. أحسنتم يا أبطال، بارك الله فيكم جميعا. ننتقل يا أبناء الطلاب إلى الصفحة التي تليها وهي صفحة 29. السؤال الثالث: أكمل ما يأتي بكلمات تحوي حروف مد على نمط المثال الأول. إذا نظرنا إلى الكلمة الأولى، من يقرأها يا أبطال؟ عادل. أحسنتم. بها مد بالألف. نريد أن نأتي بكلمات على نفس هذا النمط بها مد بالألف. ممتازين يا أبطال. باسم، صادق، ماجد، جاهز. طيب، الكلمة الثانية يا أبطال: صعود، بها مد بالواو. ممتازين. هبوط، جمود، عمود، سدود. ممتازين، ما شاء الله عليكم جميعا يا أبطال. بعد ذلك نريد أن نقرأ الكلمة التي تليها. كبيرة. أحسنتم. نريد بها مد بالياء. ممتاز يا بطل. نريد أن نأتي بكلمات بها مد بالياء على نفس المثال. صغيرة، جميلة، عريضة، مديرة. أحسنتم يا أبطال، بارك الله فيكم جميعا. ننتقل يا أبنائي إلى السؤال الثالث. أكتب الجمل الآتية مضبوطة بالشكل. هذه القطعة ننقلها بالحركات أسفلها. نقرأها أولا: صعد عادل برفقة أسرته إلى الطائرة بهدوء، وعندما دخل المقصورة وجد المضيف في استقباله
فأرشده إلى المقعد المخصص له. جلس عادل على مقعده وربط حزام الأمان استعدادا لإقلاع الطائرة. نكتبها بهذا الشكل يا أبطال، وتكون مضبوطة بالحركات. وإلى هنا أبناء الطلاب نكون قد انتهينا من حصة اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.